السلام في بروب الدارجة. في هذا الفيديو غندويو على اهم 5 مهارات تعلمهم في العشرينات ديالك، مهارات اللي فعلا يقدروا يحولوا لك حياتك لما هو مزيان وغادي يزيدوك ويحلوا لك المشاكل اللي كتواجهها كل نهار. فبلا ما نضيع عليك وقتك باش دير like ونبداو بسم الله. اول مهارة تقدر تتعلمها ولا تدخلها لراسك مزيان وهي مهارة الضريب تماره. ما كنعنيش بضريب تماره مع شي واحد كيحرص عليك كل نهار، بل ضريب تماره مع راسك، انك تبوشي راسك مزيان في la salle، تضرب تماره مزيان في الاونلاين باش تجبد منه فلوس. by the way الا كنتي بديت يوتيوب اي كتصايب thumbnails وكتيديتي ولا خدام في اي مجال ديال التصميم بحال print on demand ولا اي مجال بحال هكا، وكنتي انت كتخسر 70 درهم كل شهر كما كنت كندير انا، جبت لكم plan مفرقع من عند بامين زكريا Canva Pro لمدة 3 سنوات وغير ب 50 درهم. الا بغيتي هذا ال plan تستافد منه باش تحل لي الدولار، دخل contact هاد ال socials وكتب اي برو في الدارجة. ضرب الخدمة مع راسك، تزيد توعي وتثقف راسك كل نهار. ضرب تماره في اي حاجة كدير وما تقولش لا راه خونا عنده الورث، خونا عنده شي حاجة ما عنديش، هذه فكرة ماهماش خطا، بل اللي عندك عنده، هي هو كيضرب تماره وانت معكاز. سير غير سول صاحبك علاش حبستي ال dropshipping ما كملتيش فيه، اش غيقول لك؟ العكز. سول الاخر علاش ما بقيتش كتجي la salle، اش غيقول لك؟ العكز. ومن الافكار الغلطة اللي مخلينا معكازين هو الدين. ويلي على الدين يقدر يخليك معكاز؟ لا، بل حنا عندنا فكرة واحد غلطه في هاد الحوايج هادو. كيقول لك خونا عطاه الله، ولكن ما كيشوفش هذاك خونا الفياق اللي فاق، النعاس اللي منعس، وتماره اللي ضرب في ديك الحاجة وكل نهار كان كيديرها ما كانش كيعكز عليها. وكاين اللي كيقول لك بلي صافي راه دعيت الله راه كنتسناها شي حاجة، بل لا، دير السبب باش الله يكمل لك في ديك الحاجة. ما تسناش شي واحد يخرجك من الفقر، ما تعولش على هاد الزهر هذا حيت هو غيجيب واحد النسبة ضئيلة بزاف، بل توكل على الله وبدا في تماره مزيان. حيت فكرة ديال شي واحد يجي ويلقى فيك ديك الحاجة اللي بغيتي وهو خاصو داك الدري في ديك الحاجة، كما كنت كنقول انا مع ال natation كنت كنقول لا غادي نبقى نعوم مزيان، نمشي la piscine طاطا، كل مرة غنبقى نعوم مزيان وغادي تلقاني شي واحد مدرب، ولكن هذه للاسف ما وقعش. المهم ضربت تماره في حوايج اخرين والحمد لله جاب الله ال result. كيقول شكيب ارسلان: كيف ترى في امه ينصرها الله بدون عمل ويفيض عليها الخيرات التي كان يفيضها على ابائها، وهي قد قعدت عن جميع العزائم التي كان يقوم بها آباؤها، وذلك يكون أيضا مخالفا للحكمة الإلهية، والله هو العزيز الحكيم. وما قولك في عزة دون استحقاق، وفي غلة دون حرث ولا زرع، وفي فوز دون سعي ولا كسب، وفي تأنيد دون أدنى سبب. وتفكر معايا مزيان، إن لم تغير ما بنفسك من عجز وخمول وكثرة الشكوى فلن يغير الله ما بنفسك. ما غاديش تجي وتولي مليونير، ما غاديش تجي وتولي انت هو اكثر واحد كيخاف الله، ما غاديش تجي وتولي سيبان في الفورمة ديالو، بل غادي تضرب تماره مزيان وتوكل على سيدي ربي. مع تماره كتكون واحد الحاجة اخرى واللي هي عشير تماره، هو الانضباط، discipline. تقدر تضرب تماره مزيان فشي projet شهر 3 حتى 5 وانت خدام كتفيق كل نهار مع 5 ما كتنعسش مزيان، المهم كتضرب تماره باغي تخرج الزيت من داك ال projet وما يجيبش result وتحبس. ولكن واحد اخر ضرب تماره غير شوية، ولكن شحال لمدة عام عامين 3 سنين هو خدام في داك الشيء، غادي يوصل عليك حيت هو استمر في هذيك الحاجة وانت ضربتي تماره ولكن حبستي. داكشي علاش الانضباط واحد الحاجة مهمة باش تعطيك تماره الثمار ديالها. كيفاش ال discipline؟ ما فيكش اللي يدير ديك الحاجة وكديرها، ما معولش على ال motivation ولا الدوبامين، بل معول على ما هو اقوى من ذلك وهي ال discipline. Afterwards, I know you don't want to do it. I fucking hardly ever want to do it. If I maybe want to actually do it 5 out of 10 times, but I do maybe it. Less. Yeah. But I do it. I just do it. I know what it's like to not want to do it. I get it. Shut up. I just start talking to myself. I go, come on, pussy. What are you talking about? Do it. If I was you, outside of you, knowing what I know, if I could read my mind, I'd be like, come on, bitch. You're just being lazy. Put your fucking shoes on. Yeah. Get a sweat going, and then you're gonna feel pumped. Come on, man. You've done this a million times. And then invariably, I'll be in the middle of the workout. I'm sweating. I'm like, yeah. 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 فاش كتشوف شي واحد بحال اندرو تيت حمزة اللي كيدير ال content كل نهار، اندرو تيت اللي ولا مليونير كيفيقوا كل نهار، ما فيهوش اللي يديروا ديك الحاجة، ما كيديوهاش في ال emotions، المشاعر ديالهم كيخليوهم على جنب. depressed، ما فيهش، عيان، راسو ضارو، ما سوقوش، كيدير الحاجة اللي خصها دار. وشوف فين كيوصلوا من داكشي اللي كيديروا. صعيبة، مريضه، عارفه ديك المحادثة اللي كدور لك في راسك قبل ما دير شي حاجة، واش خاصني نوض، لا راه حتى 9 فيا النعاس ولا ما فيكش، باغي تصلي وما كتصليش، في الوقيته، لا صار ما فيكش اللي يمشيها. فراه بدون كلام فاحش الا كنتي بحال هكا راك ما فايقش، غادي في الخسران. حيت اللي فايق كيضرب تماره، كيبوشي راسو واخا ب 1% اكثر باش يوصل للهدف ديالو ويكون احسن من البارح. غتقول لي صافي غدا ان شاء الله غادي نبدا. Bro, there is no tomorrow. There is no tomorrow. مهارة أخرى هي مهمة باش تكمل هاد الثلاثي الخطير، وهي مهارة الانتباه. ويلي على الانتباه مهارة، oui. الا قدرتي تطورو غادي يولي مهاره. الا حيدتي التشتت اللي هو عبارة عن تليفونك، السوشيال ميديا، تيك توك، اي حاجة كتسرق لك الانتباه ديالك وكتشتتك على الخدمة ديالك، فراه غتوصل. حيد اي حاجة بحال هكا وركز في داكشي اللي اختاريتي اللي غادي يعود عليك بالنفع، يا ماليا ولا جسديا ولا في اي حاجة. شوف ركز عليها غير لمدة 5 سنين كما كيقول ايمان غازي هباط. دابا الواحد اللي غيكون كيشوف هذا الفيديو هذا وكيقول بلي واه على qualité مخرج، انا تنضمن لك بلي الا ريحتي ساعة في النهار كتعلم ال editing من هنا 5 سنين غتخرج احسن من هادشي اللي خرجتو، غتكون احسن مني بهاد السهولة هادي. شد شي حاجة بحال المونتاج ركز عليه لمدة 5 سنين، تعلم ال animation، تعلم فيه كلشي، كل نهار عطية ساعة ساعتين حتى 3 السوايع وشوف فين غادي توصل. حتى شي حاجة ما صعيبة الا كنتي كضرب فيها تماره ومنضبط ومحيد عليك التشتت. تقبيله عنك شي غير الثلاثي راه غتوصل في حياتك. سالينا. مهارة اخرى اللي هي ضرورية تتعلمها يا من ال videos ديالي ولا ديال جوهري، وهي مهارة التعلم، انك تتعلم اي حاجة غادي تعود عليك بالنفع من هنا لقدام، بحال self improvement ولا مهارة تجيب بها فلوس، programmation، اي حاجة انت intéressé بها اللي مزيانه لك، حيد التفاهة وتعلم. علاش؟ حيت هي واحد الحاجة غتخليك ديما update، غتفيقك وغتفيدك في حياتك وغتولي تشوف العالم بواحد الطريقة اخرى، حيت العقل ديال واحد عارف وواعي ماشي هو العقل ديال واحد راسو خاوي. مهارة أخرى تعلمها وهي ال English language، اللغة الإنجليزية واحد الحاجة مهمة بزاف في هذا العصر اللي كنعيشوا فيه. علاش؟ حيت هما واحد الناس فاتونا في دوك المجالات اللي كيديروا، نقدر نقول لك ب 10 سنين حتى 15 عام في يوتيوب فايتينا بزاف. واحد هنا غادي يبيع لك هادشي بفلوس والاخر تما غادي يقول لك داكشي فابور في يوتيوب. تعلم l'anglais واحد الحاجة غادي تفيدك بزاف، بل هي بوحدها تقدر تبدل لك حياتك 180 درجه، والله ما كنكذب عليك عن تجربه شخصية. كيفاش تعلمها؟ غنعطيك استراتيجي باش تعلمتها اللي خلاتني نولي نقدر ندوي معاك في شي conversation، بل نقدر نقول لك ان ال self improvement one of the best thing that can genuinely change your life for the best. Bro, please don't forget to subscribe in our channel to stay updated in everything. I love you bro, go learn English. دابا غادي نعطيك استراتيجي باش انني قدرت نتعلم l'anglais. انا ديما في تعلم l'anglais، ما كنقولش لك تعلمت ليها، بل انا ديما في التعلم. استراتيجي هي فيلم كل نهار، الترجمة غديرها ب l'anglais، نسالي اش باغي تعرف. no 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 no، لا ما كاينش ترجمه بالعربية، ترجمه ب l'anglais. حسيتي براسك تحسنتي غدير بلا ترجمه. 10 صباحي كل نهار ديال شي كتاب ب l'anglais، ما تحشمش انك تقرا قصة الا كان ال niveau ديالك ضعيف، كان ال niveau ديالك مزيان، كتوبة ديال self improvement. وشوف ما بين الكتب اللي عجبوني بزاف وانا كنقرا هو The Atomic Habits، العادة الذرية ب l'anglais، واحد الكتاب اللي will genuinely change your life for the best. والبونص اللي غنعطيك اللي زادني بزاف في الانجليزية ديالي وبل كثر هذاك الخوف ديالي بانني خرج الكلمات، هو دوي مع strangers، دوي مع الناس اونلاين، Ome TV، video chat US، قلب دير VPN وبدا دوي مع الناس بحال هكا. عطيتك 3 steps اللي خلاصه ديال الرحلة ديالي مع l'anglais باش تحيد هذيك العقدة ديال هذه اللغة وتولي واعر فيها. مهارة اخرى وهي ال branding، غتبراندي راسك باش انك تنجح في هذا العالم اللي كنعيشوا فيه دابا. خاصك تبراندي راسك بشي حاجة انت كتعرف لها، مهارة باغي تعلمها للناس كتعرف لها، كتعرف المونتاج غتعلم الناس المونتاج، كتعرف ال self improvement غادي تعلم الناس self improvement، كتعرف دير باركور غتعلم الناس يديروا باركور. براندي راسك بالسوشيال ميديا، تيك توك، انستغرام، فيسبوك. قلت لك حيد السوشيال ميديا، ولكن الا كان الهدف ديالك انك تكبر في السوشيال ميديا ضروري خصك تخليها مع توازن. براندي راسك في هادشي بشي محتوى نقي. حيت علاش bro؟ غيولي عندك واحد ال audience، غيولي عندك واحد الراي مسموع في ال audience ديالك، غدير الاجر في هذوك المعلومات اللي نفعتيهم، وغدير الفلوس اللي هي واحد الحاجة ولات مهمة في هذا العصر اللي كلشي كيقلب عليها، انك تاخذ فلوس من ال ads تبيع لهم شي حاجة. مهم غتولي عندك واحد ال audience مامير بحال كيما كنبغيك دابا انا، غتولي انت تبغيك واحد ال audience اخرى. كيفاش دير واحد اليوتيوب channel ناجحة؟ الفيديو الجاي غادي نعطيك الخلاصة ديال هاد 5 شهور 6 شهور، المهم واحد المدة مزيانه دوزتها في يوتيوب الحمد لله قدرت نوصل فيها لنتائج مزيانين. تسنى الفيديو الجاي على هادشي، غنعطيك الدليل الشامل بلا course بلا والو. Bro I love you bro، بغيتك تنجح في حياتك. تسنى الفيديو الجاي ان شاء الله غنقول لك علاش وكيفاش انك تبدا قناة يوتيوب ناجحة. باش دير like و subscribe باش انك تبقى update مع ال channel. Bro stay tuned، I love you، تهلا في راسك.